رقم 2 خطوتين لقدام، لف يمين، لف شمال، ارجع مكانك. ها ايه رايك يا استاذ؟ والله هو شكله كويس وطول بعرض ما شاء الله، بس لو كان اشقر وعينيه زرقاء كان يبقى تمام قوي. احنا عايزين بطل الفيلم يكون واقعي برضه يا استاذه، ده مش فيلم ايسلندي. معلش، من حقي كأكبر مطربة في البلد لما اجي اعمل اول فيلم ليا اختار الاحسن. من حقي يبقى عندي طموح سعاد حسني واحلم بحسين فهمي. الكلام ده كان زمان يا استاذه، دلوقتي الناس عايزه تشوف حد شبهها. ده عشان المنتجين فاهمين السينما غلط وبيستسهلوا. مش السينما مصنع الأحلام؟ لازم نحقق للناس أجمل حلم ممكن يتخيلوه. طلبك عندي يا استاذه، عندي ليكي شاب اشقر عينيه خضرا بس في مشكله صغيره، ما بيتكلمش عربي. وماله، نعمله دوبلاج، ابعتوا هاتوه. هل يفضل الرجال مشاهدة أفلام تعرض تصورهم النمطي عن الرجولة أم أنهم يكتسبون رؤيتهم عنها من الأفلام؟ وكيف تغير تصور الرجولة على شاشة السينما عبر السنين؟ أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الرجل على شاشة السينما. I don't know what to do. I don't know what to do. You can act like a man! لم تكن صورة الرجل في السينما الأمريكية دائماً عن الشخص القوي الواثق من نفسه والقادر على القيادة. تلك الصورة التي ظهرت في أفلام الويسترن وأفلام المحققين، بل كثيراً ما تأثرت بتغير الظروف السياسية والاجتماعية، وسنستعرض في هذه الحلقة أمثلة منها. المثال الأول هو الرجل العنيف الذي نراه في أفلام العصابات التي توالت على الشاشة في الثلاثينيات، مثل The Public Enemy، Little Caesar وسكارفيس، حيث قدمت أبطالاً أكثر عنفاً مما هو معهود. حدث هذا كانعكاس لفترة الكساد الكبير التي ضربت الاقتصاد الأمريكي نهاية العشرينيات، ودفعت بعدد هائل من الرجال إلى حافة الجوع والفقر. I'm gonna write my name all over this town with big letters. Hey, stop him, somebody! Get out of my way, Johnny! I'm gonna spit! كان البطل في هذه الأفلام شاباً متمرداً على سلطة الأب وتقاليد المجتمع. في فيلم The Public Enemy نشاهد توم باورز في صراع دائم مع والده ضابط البوليس، وامتداداً لهذا التمرد يتحول إلى شخص عنيف في نوع من الانقلاب على العائلة والمجتمع. So you don't want to die? Tommy, don't you remember you and Matt? How you used to be just kids and we were friends. شكلت فترة الكساد صدمة هائلة للرجل الأمريكي وسلطته، حيث عانى ربما لأول مرة من العجز عن رعاية عائلته وحمايتها، وأدى انتشار البطالة وانخفاض رواتب إلى وجود ملايين الآباء دون عمل، ليتحول الرجل إلى كائن متجهم مكتئب ومؤذٍ لعائلته. Why you don't sleep? You sick, maybe? Huh? Yeah. Oh, what? No. Can't a guy get up when he wants to without answering a lot of foolish questions? You stay out late nights. You drink a lot of wine. Leave me alone. وهو ما يفسر الجاذبية التي حظيت بها أفلام العصابات في ذلك الوقت، فكرد فعل عنيف لاهتزاز صورة الرجل خلقت أبطالاً عنيفين يرغبون بالصعود مادياً عبر انتهاك أي قانون، ومع عداء ظاهر للسلطة الأبوية التي كانت من قبل مقدرة ومحترمة. استشعر المراقبون خطر هذا العنف الممارس على الشاشة، فظهر قانون هيز عام 1934 وفرض بعض القواعد الأخلاقية والتقاليد المحافظة على الإنتاج السينمائي. المثال الثاني هو الرجل المريض نفسياً بعد عودته من ويلات الحرب العالمية الثانية، السكير الذي يكاد لا يستعيد وعيه والذي يعاني كل ليلة من كوابيس مزعجة.
نرى هذا في أفلام صنعت بعد الحرب العالمية الثانية لتكشف عن معاناة هؤلاء الرجال العائدين من الحرب. الأبطال في هذه الأفلام لم يعودوا هادئين أو قادرين على السيطرة على زمام الأمور، إنهم دائماً على الحافة، لديهم اضطراب واضح في السيطرة على انفعالاتهم، يرتكبون العنف لأتفه الأسباب، خطيرون على العائلة وربما غير صالحين للعلاقات العاطفية. أحد المنعطفات الهامة في تشكيل صورة الرجل على الشاشة كانت عند حكم الرئيس الأمريكي ريغان خلال عقد الثمانينيات وصعود اليمين واستعادة القيم الأمريكية المحافظة. كانت الصورة العامة لريغان تكتسي بملامح القوة والصرامة والفاعلية، بفضلها استعاد البطل الأمريكي رجولته المهزومة بشكل رجال أقوياء مفتولي العضلات لا يهزمون أبداً وفي حالة حرب مستمرة ضد قوى الشر. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off! It wasn't my war. You asked me, I didn't ask you. And I did what I had to do to win, but somebody wouldn't let us win. أدى هذا إلى شيوع أفلام الحركة والأكشن، فحين تستشعر السينما بالخطر تستعيد أبطالها على الشاشة لنشاهد أفلاما مثل رامبو وليثل ويبن. What do you say, Jack? Would you like a shot at the title? وهو ما تكرر أيضاً من أجل تهدئة المشاهدين وإشاعة جو من الأمان بعد 11 من سبتمبر، مما أدى إلى جماهيرية أفلام الأبطال الخارقين مثل آيرون مان وهولك. Step down, Pilgrim. Take a look. Well, all right, Tom. What are you trying to tell me? يصلح فيلم The Man Who Shot Liberty Valance للمخرج جون فورد كمثال على التصور الكلاسيكي للرجل في هوليوود، حيث يقدم الممثل جون وين كشخصية قوية صارمة وواثقة من ذاتها، وهي نفس الشخصية التي ظهر بها في عشرات أفلام الويسترن. في هذا المشهد نرى كيف يدخل ليبرتي فالانس ممثل شخصية شرير الشاشة بشكلها التقليدي في أفلام الويسترن، وبينما يرتعد الجميع أمامه يبدو البطل توم غير عابئ بما يفعله، بل ينظر له بتحد. حين يدخل رانس ليقدم الطعام لتوم يسخر فالانس من رجولته وأنه يؤدي وظيفة لا تقوم بها إلا النساء. Looking at the new waitress. وبعد أن يضحك ساخراً يمد قدمه أمامه ويسقطه أرضاً، فيدخل جون وين بوقفته الذكورية المختالة أمام فالانس متحدياً، بينما لا يزال رانس على الأرض، ليقدم تكوين الكادر والمشهد ما وعد به الفيلم مشاهديه. يشكل نجاح الفيلم حلقة جديدة في سلسلة نجاحات جون فورد وجون وين اللذين تعاونا سوياً في 23 فيلماً وأفلحا في خلق ما وصفه النقاد بنموذج للرجولة الأمريكية ظل سائداً لما يقارب النصف قرن. 3 against 1, Donovan. My boy Pompey. The kitchen door. I'm not fighting for anything anymore except myself. I'm the only cause I'm interested in. Richard. في فيلم كازابلانكا نرى واحدة من أشهر قصص الحب في تاريخ السينما بين ريك هامفري بوغارت وإلسا إنغريد بيرغمان، حيث نشاهد قدرة البطل على تحمل الألم وإخفاء مشاعره ومدى ضعفه وهشاشته، وهي واحدة من ملامح الصورة الكلاسيكية للرجل على الشاشة. You must remember this. A kiss is just a kiss. Sam, I thought I told you never to play. في هذا المشهد نرى ريك وهو يقابل إلسا لأول مرة بعد أن هجرته في باريس.
يجلس ريك في الظلام يشرب ويحاول أن يدفن أحزانه بعد أن أيقظتها رؤية إلسا من جديد. Ain't you planning on going to bed in the near future? No. You ever going to bed? No. ضوء الطائرات العابرة في إشارة إلى أجواء الحرب العالمية الثانية يمنح المشهد إضاءة متقطعة تعكس توتره. ووسط ألمه الذي يقاومه ويحاول الانشغال بصورته كرجل، يدخل عليه سام صديقه وعازف البيانو ويبدأ في عزف لحن ما. يطلب منه أن يعزف آخر كان ريك قد منعه من عزفه هرباً من عذاب الذكرى، فقط لأن إلسا حين أتت طلبت سماعه. فإذا كانت هي كامرأة قد احتملت سماع لحنهما، فيجب عليه كرجل أن يحتمله أيضاً. No, don't. You played it for her, you play it for me. Well, I don't think I can remember. If she can stand it, I can. If that plane leaves the ground and you're not with him, you'll regret it. Maybe not today, maybe not tomorrow, but soon and for the rest of your life. But what about us? في عام 1972 قدم الكاتب وودي آلن فيلم Play It Again Sam، الذي حاكى فيه بشكل ساخر أجواء فيلم كازابلانكا. بطل الفيلم آلن انفصل حديثاً عن زوجته ويعاني من الاكتئاب، وبعد أن يخرج من السينما التي شاهد فيها فيلم كازابلانكا يقول لنفسه إنه لن يستطيع أن يكون مثل بطل الفيلم مهما حاول، لأنه لا يفهم فكرة التغلب على الآلام، وهو العصابي القلق الخائف من كل شيء. Who am I kidding? I'm not like that. I never was, I never will be. مما يلفت النظر إلى الفارق الذي أحدثته السنين بين صورة الرجل في سينما الأربعينيات وصورته في سينما السبعينيات. Maybe if I took 2 more aspirin it would help. The kind I was telling you about. Now, can you answer me? Nobody can make a snap decision. It's one of those things that you can't. That's all there is to it. It's something that you just don't. It's... في فيلم Rebel Without a Cause يقدم جيمس دين شخصية الشاب جيم ستارك ومعاناته من صورة والده كأب ورجل. الأم هي المسيطرة على العائلة والأب ضعيف الشخصية، وهو ما يمزق جيم ويجعله ممتلئاً بالغضب. Oh, we've got to consider all the pros and cons. No, we don't have time. We'll make time. I'll get some paper and we'll make a list. And then if we're still stuck, we'll get some advice. What can you do when you have to be a man? يعبر جيمس دين عن غضبه باللجوء إلى السكر وافتعال المشاكل، وهو ما يقوده إلى مركز الشرطة من حين لآخر. وعندما يذهب الأب والأم لاصطحابه من المركز يحدث بينهما شجار يراه المحقق الذي يبدو ثابتاً وقوياً كما يجب أن يكون الرجل على شاشة هوليوود. You're tearing me apart! What? You say one thing, he says another, and everybody changes back again! يختلي المحقق بالجيم ويقول له إنه يتفهم غضبه ويطلب منه أن يخرج شحنة الغضب المخزنة بداخله. يخبره جيم أنه يحب والده لكنه لا يرغب أن يكون مثله، فيكمل المحقق: Chicken? I bet you see right through me, don't you? لا يغضب جيم من وصف المحقق لوالده بأنه جبان، بل على العكس يرد عليه كأنك تقرأ داخلي، ثم يقول للمحقق: كيف لرجل أن يكبر في سيرك كهذا، مشيراً لعائلته. ونشعر من خلال هذا الحوار أن جيم وجد في المحقق صورة الأب التي يحلم بها، وهو ما يفسر تقاربهما. Even if you just want to talk, come on in and shoot the breeze. It's easier sometimes than talking to your folks. يا عبود يا ابني، أنا ما أعرف أنت متضايق ليه؟ موقف كئيب زي اللي أنت فيه ده ممكن تنظر له نظرة تفاؤلية. أنت ماشي في الطريق الصح. طريق منه؟ طريق أحمد زكي الله يرحمه. أحمد زكي رفضوه في الفيلم بتاع الكرنك عشان يمثل قدام سعاد حسني. ليه؟ قالوا عشان أسمر. أحمد زكي متعاهد يعني. يكتب المخرج أحمد بدر خان في كتابه فن التمثيل أن مواصفات فتى الشاشة هي الوسامة والطلة الخلابة الساحرة، بالإضافة إلى الموهبة بلا شك. هذه المواصفات هي القانون الغالب الذي منحنا نجوماً مثل حسين صدقي، أنور وجدي، كمال الشناوي، رشدي أباظة، حسين فهمي وغيرهم الكثير. يعني إيه بقى؟ أنت لازم من نوع القلب أسود. لا، كاروهات، كارو أبيض
سكره اسود. ومين بقى في الابيض ومين في الاسود؟ لكن هناك الكثير من الممثلين الذين انضموا لهذه القائمة مع أن ملامحهم تخاصم الوسامة أو الجمال التقليدي. لكن وراء هذه النجومية المنافية للسائد كانت هناك موهبة استثنائية وسياقات مختلفة هي التي فرضت مثل هذا التغيير. ايوه انشراح، اوعى تعمل في نفسك حاجة. ما اقدرش لاني ما بقتش ملك نفسي. امال ملك مين؟ ما تجرجرنيش، اني ما اقدرش اقول. طيب ما هو فريد شوقي طول حياته كان نجم النجوم على طول، وما شفنا في ملامح وجهه لا ذرة وسامة ولا في ملامح أجنبية. لكن عبود أنا أعرف ليش رفضوه، لأن تمثيله خايس. يا أخي اسمع أقول لك حاجة، أنا ما أقدر أتكلم في ظهر الزول، لكن كان جيني للحق هو أساساً آخره بس يقدم البرنامج. الطمع كعب. يعني صدقت إنه كعب؟ طول عمرك منصف يا عزعيزو. في بداية مسيرته الفنية رشح أحمد زكي للعب دور البطولة أمام سعاد حسني في فيلم الكرنك، لكن المنتج الكبير رمسيس نجيب يعترض. سعاد حسني تحب الولد الأسمر ده؟ يعتقد المنتج أن الجمهور لن يتقبل ذلك، وهو ما سيتسبب في سقوط الفيلم تجارياً. ورغم كل الإشادات بموهبة الفتى الأسمر، إلا أن المنتج المؤمن بقانون السينما التقليدي كان يرى أنه من المستحيل أن يصبح هذا الولد نجماً كبيراً، لكن موهبة أحمد زكي أثبتت نفسها وخيبت نظرة رمسيس نجيب. لو كان ممكن يتراجع واحد في المليون قبل كده، دلوقتي مستحيل يا سيف، حتى لو قطعوا من جسمي بالحته. أنا أقول لك القصة بكل بساطة، من اللي متحكم في رأس المال؟ منو؟ البطلة. كيف؟ البطلة هي اللي جابت المنتج، يعني هي تختار وتنقي. عبود لو حطينا مكان المنتج بيسوي عكس هاي كلش. الله كلامك منطقي يا حسن. طب أقول لك حاجة، ما تطيب خاطره أول ما يجي وقول له الكلمتين ديل وريحه نفسياً. عبود مو هو لما بيخرج أفلام قصيرة يتحكم في أحلام الممثلين والممثلات اللي معاه؟ أي؟ هذه هي الكارما يا عزيزي. يرى الباحث والمخرج إسلام أمين في مقاربته لظاهرة محمد رمضان أنها مرتبطة بثقافة المجتمع الذكوري وبفترات من العنف والفوضى في الحياة العامة. أهلا وسهلا ست وفاء، خطوة عزيزة، اتفضلي. اطلعي بره، أنا عايزاك في كلمة. فبعد عدة أدوار صغيرة يلفت رمضان الأنظار في دور سعيد الحافي في فيلم احكي يا شهرزاد، حيث قام بدور عامل محل الدهانات ذو القوة العضلية الواضحة ونجاحه في إغواء البنات الثلاث لصاحب المحل المتوفي. هذه الذكورية تجسدت بشكل أكبر في الألماني الذي كان انعكاساً لاضطرابات مرحلة ما بعد الثورة وتمكن العنف الذكوري من الشارع. تحرش جماعي ولجوء الأهالي لحمل السلاح يؤدي هنا دور مسجل خطر لا يحقق ذاته إلا عبر السرقة بالإكراه والعنف البدني. ما تجيب الجاكيت ده لف. اوعى يا عم ايدك. بقول لك الزمني يا. اوعى يا عم ايدك. لا والله. هات الجاكيت يا. اقلع الجاكيت يا. طب تعالى معايا. اجي معاكي فين؟ انت رايح المولد؟ الرجاله ما لهمش في الحوارات دي. في فيلمه التالي عبده موتة يسير على نفس المنوال، محولاً هنا الذكورة إلى نوع من الاستعراض، رقص ذكوري على موسيقى المهرجانات بصدر عاري وعضلات بارزة، ونفس الخلطة من العنف البدني والإيحاءات الجنسية. وحياة والدك صوتك ما يعناش، انت راجل طالب وسمعة اختك من سمعتك، انا لو منك اكفي على الخبر مبهور. هذه الصورة الجديدة للذكر في السينما العربية والتي حققت نجاحاً كبيراً في شباك التذاكر وجعلت من رمضان نجماً جماهيرياً، تسببت في انتقادات كثيرة لهذه الأفلام ولمحمد رمضان نفسه. ليقدم لها رمضان أفلاماً جديدة يقوم فيها بدور البطل التقليدي الذي عهدته السينما دائماً، الطيب والنبيل في فيلم شد أجزاء. يقدم دور البطل الضحية حيث الضابط الذي يستقيل من وظيفته لتحقيق العدالة بطريقته الخاصة انتقاماً لقتل زوجته. كذلك في جواب اعتقال والديزل، وحتى عندما قام بدور في فيلم كوميدي مثل آخر ديك في مصر أو فيلم تاريخي مثل الكنز. لكن كل هذه الأفلام لم تحقق النجاح المتوقع في شباك التذاكر. سميته ازاي بقى؟ عشان محدش بيعرف يمسكه، كل واحد فيكم فيه صفة واحدة بس، علي فيه كل الصفات. ليستمر الجدل حول صورة الرجل على الشاشة حتى الآن مع كل فيلم جديد لمحمد رمضان. هل يستمر في تقديم هذه الأدوار التقليدية ليسكت النقاد، أم أنه سيعود لتقديم نوعية أفلامه الأولى التي صنعت له النجومية ونجاحه في شباك التذاكر؟ أنا أشوف أن مبدأ الصراحة مهم جداً مع الصديق. صح. لازم نواجهه بالحقيقة ونقول له يا عبود تراك فاشل، أدري إنه صعب عليه بس لازم تقبل، تصدق هو على باله إنه مظلوم وهذا غلط. هو مكان الحقيقي ورا الكاميرا، طول عمره ما يصلح يكون قدام الكاميرا. صدق عندي لك فكرة، إيه رأيك نقترح عليه يعمل أغنية راب زي محمد رمضان؟
هذا الأسطورة، هذا نجح في التمثيل وبعدين راح للراب، مش العكس. أنا أشوف إذا إحنا صدق نحب عبود لازم نصارحه بالحقيقة. صارح مين بالحقيقة؟ الو ماما، قلت شنو؟ بعد ازدهار صناعة السينما في العشرينيات وانتقالها إلى الساحل الغربي الأمريكي ونشأة هوليوود كمكان يجمع كافة عناصر الإنتاج، اعتمدت الاستوديوهات الكبرى نظام النجم المستلهم من طريقة صناعة نجوم المسرح. بعد التعاقد مع الممثل يبدأ طاقم الاستوديو في العمل على إنشاء شخصية عامة له، حتى لو تطلب الأمر اختلاق بدايات فيها قصص كفاح وهمية أوصلته إلى هوليوود. المهم أن يتم نشر صورة مثالية للنجم تتماشى مع المحظورات الرقابية الصارمة وجعله مثلاً يحتذى به. My name is Steve. حقق نظام صناعة نجوم أهدافه، وأصبح نجاح الأفلام يعتمد على شعبية الممثلين أكثر من نجاح القصة وطريقة صنعها، وصار كل استوديو من الاستوديوهات راغباً في امتلاك عدد أكبر من النجوم الأكثر شهرة. ولكي تحافظ الاستوديوهات على ممثليها أخذت تراقب تفاصيل حياتهم وسلوكهم العام كي لا تلتقط العيون أي مشكلة بخصوصهم فيتأثر الاستثمار الضخم فيهم، لكن ذلك لم يمنعها من إطلاق شائعات عن حياتهم الخاصة لإبقاء الجماهير متلهفة للمتابعة. في الخمسينيات وبعد ظهور التلفزيون حاولت الاستوديوهات جذب جمهور أوسع بصناعة أبطال جدد أكثر واقعية، فأصبح من المطلوب على النجم أن يحصل على دروس في التمثيل والغناء والرقص ليواكب حالة الإبهار الموجودة في الأفلام لمنافسة الوسيط الزاحف بقوة على الساحة. No bows, honey, just 8 bars and all. Nothing goes wrong. استفاد النجوم في البداية من النظام الحديدي الصارم، لكن مواصلة تطبيقه أحدثت نتائج سلبية جعلت البعض يفقد حياته، مثل ما حدث للنجم مونتغومري كليفت حين أدى التدخل في حياته الشخصية إلى إدمانه على الكحول والأدوية حتى لقي حتفه عام 1965. Jimmy. مع انتشار صحف الفضائح وتحول كل فضيحة إلى تهديد لشعبية النجم وقدرته على الاستمرار، دخل العديد من النجوم في صراعات قضائية مع الاستوديوهات مطالبين بفسخ تعاقداتهم أو تعديل شروطهم لتزيد مشاكل نظام النجم ويختفي بصورته التقليدية في السبعينيات. مع تغير الظروف لم يفقد الجمهور ولعه بالنجوم، لكنه مع الوقت لم يعد يبالي بالصورة المثالية لهم. أصبح يتقبل وقوع النجم في أزمات طالما ظل قادراً على مواجهتها بالاعتراف ومحاولة التخلص من آثارها، وبالطبع ما دام يقدم عملاً يستحق ثمن التذكرة أو ساعة المشاهدة. رقم 3، خطوتين لقدام، لف على اليمين. خلاص مش لازم يلف لا يمين ولا شمال، هو ده ممتاز قوي، دخل قلبي من اول ما شفته. طب نستنى نخليه يلف يمين يلف شمال، اتاكدي ان هو مناسب للدور يعني. يا راجل حرام عليك، هتلاقي فين حد احسن من ده يعمل دور الزوج المخدوع؟ ده ممتاز، يلا ندهله خليه يمضي على طول. طلباتك اوامر، اتفضلي. رغم ما شهدته صورة الرجل على الشاشة من تطورات، إلا أن البعض ما زال يفضل الصورة النمطية للبطل القوي العنيف والواثق والبعيد عن أي علامة من علامات الضعف الإنساني. لكن المبالغة في ذلك لم تعد تعجب أغلب أفراد الجمهور، بل وأصبحت تثير سخرية الرجال قبل النساء. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما، إلى اللقاء.